السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم، إنك أنت علام الغيوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا
إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله رحمن الله رحمن الله رحمن الله رحيم الله رحيم الله رحيم. اللهم ملك اللهم ملك اللهم ملك اللهم ملك الله القدوس الله القدوس الله القدوس الله السلام الله السلام الله السلام الله المؤمن الله المؤمن الله المؤمن الله
الله المؤمن الله المهيمن الله المهيمن الله المهيمن الله المهيمن الله العزيز الله العزيز الله الجبار الله الجبار الله الجبار الله القهار الله القهار الله القهار الله المتكبر الله المتكبر الله المتكبر الله المتكبر الله الخالق الله الخالق الله الخالق الله البارئ الله البارئ الله البارئ الله المصور الله المصور الله المصور الله الغفار الله الغفار الله الغفار الله القهار الله القهار الله القهار الله الوهاب الله الوهاب الله الوهاب الله الوهاب الله الوهاب الله الرزاق الله الرزاق الله الرزاق الله الرزاق الله الفتاح الله الفتاح الله الفتاح الله العليم الله العليم الله العليم الله القابض الله القابض الله القابض الله الباسط الله الباسط الله الخافض الله الخافض الله الخافض الله الرافع الله الرافع الله الرافع الله المعز الله المعز الله المعز الله المضل الله المضل الله المضل الله السميع الله السميع الله السميع الله البصير الله البصير الله البصير الله الحكم الله الحكم الله الحكم الله العدل الله العدل الله العدل الله اللطيف الله اللطيف الله اللطيف الله الخبير الله الخبير الله العليم الله الحليم الله الحليم الله العظيم الله العظيم الله العظيم الله الغفور الله الغفور الله الغفور الله الشكور الله الشكور الله الشكور الله العلي الله العلي الله العلي الله العلي الله الكبير الله الكبير الله الكبير الله الحفيظ الله الحفيظ الله المقيت الله المقيت الله الحسيب الله الحسيب الله الحسيب الله الجليل الله الجليل الله الجليل الله الكريم الله الكريم الله الكريم الله الرقيب الله المجيب الله الواسع الله الحكيم الله الودود الله المجيد الله الباعث والله الشهيد الله الحق والله الوكيل الله القوي والله المتين الله الولي الله الحميد الله المحسي الله المبدع الله المعيد الله المحيي الله المميت الله الحي الله القيوم الله الواجد الله الماجد الله الواحد الأحد الله الصمد الله القادر الله المقتدر الله المقدم الله المؤخر الله الأول والله الآخر الله الظاهر الله الباطن الله الوالي الله المتعال الله البر
الله التواب الله المنتقم الله العفو الله الرؤوف الله المالك والله الملك الله ذو الجلال والإكرام الله المقسط الله الجامع الله الغني الله المغني الله المانع الله الضار الله النافع الله النور الله الهادي الله البديع الله الباقي الله الوارث الله الرشيد الله الصبور ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما لا باس طهور إن شاء الله.